فمطالبين بانكم جماعة ما تبقوليش في المكاتب. مطلوب منكم انه كي تتحرك شعره تعرفوها في الصحة. لابد انكم تتبعوا هذا. تكلمنا على l'informatisation. للاسف المديرية نتاعنا تاع الوزارة حابسين في الراي، ما كان والو، ما داروا والو، وانا قررت نغير من دون استثناء، واحد ما يبقى سبتمبر، واحد ما يبقى، واني قلتها لهم واحد ما يبقى. Je n'ai pas un établissement informatisé aujourd'hui avec tous les moyens dont dispose le ministère. Tous les moyens اللي كاين. On dirait que c'est fait exprès. اليوم عدد كثير من المصالح الملفات الطبية ماهيش مسجلة، ماهيش n'est pas. Comment voulez-vous que je comptabilise؟ Comment voulez-vous que j'évalue؟ كيفاش تحبونا نعرف هذه الأمور هذه؟ أنا نتكلم في هذا الكلام هذا، نتكلم فيه بمرارة. نقول هذا الكلام هذا بمرارة كبيرة، avec une grande amertume. لأنه عيب علينا اليوم في 2016، fin 2016، رانا مازال ما وصلناش لهذا الشيء هذا. جينا هنا عندنا في سيدنا رمضان في العاصمة مؤسسات جديدة، لقينا مؤسسة واحدة جابوها لنا وجبنا الإعلام وصورناها وقلنا باللي ها هو comment on va travailler. قال المؤسسات الجديدة اللي مازال زدنا مشينا مرة أخرى، قال ما تحلوهاش، عندكم une semaine 10 jours يا اخي، vous ne faites qu'appliquer، هز l'application هذيك حطها un logiciel. قلت لي باللي les réseaux راهم موجودين، دير raccordement وتوكل على الله. Je demande après، رانا درنا هذه مازال. واش معناها؟ معناها y a pas de sérieux، y a pas de suivi. ولهذا انا محتاج des guerriers، hommes et femmes de terrain. Seule façon de changer les choses. Et on les changera, إن شاء الله.